متتبعي قناة فيزا انفو تي في، مرحبا بكم مرة أخرى على اليوتيوب وكذلك الفيسبوك. اليوم إن شاء الله عندنا مواضيع متفرقة. غنبداو أول موضوع هو بيليس دارت واحد الإعلان في الموقع ديالها، كتخبر الزبناء ديالها أنهم ماشي لازم أنهم يجيبوا معهم الأطفال دون الثانية عشرة، وكذلك يجيبوا واحد الصورة ما تفوتش واحد الشهر بخلفية بيضاء. المشكل اللي تيوقع في الشركات هو ان هاد الزبناء هادو ملي كيجيو يقدموا الملفات ديالهم بصحبه العائلات ديالهم والاطفال ديالهم، بعض الشركات كترغم انها ما تجيبش الاطفال ديالك معاك لان ما كيديروش البصمات، ولكن اللي كتخاف الشركه هو ان داك الصور ما كيتقبلوش وكيكونوا الناس ساكنين بعاد، وهذا هو المشكل. كيطلبوا منك انك تجيب الطفل ديالك وتصوره من جديد، ولكن انت باش ترجع وتجيب الطفل ديالك تتكون واحد ساكن واحد المدينه بعيده، وهنا كيولي انك تتلغي الموعد ديالك. ملي كتلغي الموعد وباش تلقى موعد اخر، هذا هو المشكل. هذا هو اللي تيوقع في الشركات بزاف، انهم ما كيقبلوش بعض المرات التصاور. لهذا تنقول لهاد الاخوان هادو اللي كيتقدموا بالعائلات ديالهم، حاول تاكدوا من التصويره ديال الطفل ديالكم. الا ما بغيتوش ديوه معاكم تاكدوا بانها صحيحه بداك الحجم اللي تيبغيو، الخلفيه اللي تيبغيو، هكذا باش يقبلوها لكم في الشركه وما يوقعش لكم مشكل ويطلبوا منكم انكم تجيبوا الطفل ديالكم. ثاني حاجه اللي غنهضر عليها وهو الرفض اللي تلقاو الاخوان كثير هاد الايام من شركات بيليس اللي كانوا يدفعوا بفيزا شينغن ماشي ديال اسبانيا. جاونا اخبار من بيليس كذلك، ورسلوا لي اخوان كذلك بعض الميساجات كيقولوا لي ان الشركه ديال بيليس رفضات الاخوان. ما عرفناش هذا الشيء واش مرتبط بالتوتر اللي كاين بين المغرب واسبانيا، او داك الشيء اللي كنا هضرنا عليه على انهم ما كيقبلوش التاشيره من غير التاشيره ديالهم اللي كيعطيوها اهميه تكون ديال اسبانيا باش انهم يعطيوك فيزا اسبانيا. الاخوان توفقوا لان عندهم موارد قويه وعندهم دخل جيد وعندهم تاشيرات سيركيلاسيون ديال قنصليات اخرين وعطاتهم بيليس، ولكن ما راعاتش لشي اخوان اخرين رفضات لهم. ما عرفش هادشي مين جاي هذا الرفض هذا، علاش كترفض لهم وعلاش كتطلب منهم انهم يدفعوا. ما كديرش بحال التيليس. هادشي باش كتعجبني التيليس كونتاكت، ما كتدخلش تاشيرات معها من غير ديال فرنسا، ما كتستقبل حتى شي تاشيره اخرى. كذلك في اف اس جلوبال حتى هي ما كديرش هاد القاعده، الا بيليس اللي كتخلط كلشي وكتدخل وفي الاخر كتبقى ترفض، لان هادشي من لا منطقي وحشومه وعارض دار هادشي. دخليت اسبانيا وحتى هادوك الا كنتي غتدخليهم وعندهم تاشيرات عطيهم الفيزات ديالهم، ما ترفضي ليهمش. هادشي اللي تنعرف. ما غتعطيهمش ما تستقبليهمش، ما تقولهمش اي تاشيره من اي قنصليه يمكن لكم تدفعوا. ذلك التيليس كونتاكت خلات المواعيد، رجعت المواعيد العاديه بحال اللي كانت شحال هادي، يعني من 8 ل 4 بجميع الشركات اللي كاينين في المغرب. يعني ما بقاش داكشي اللي كنت قلت من قبل 2 مرات في السيمانه، ولكن دابا كيشتغلوا عادي، يعني خلال الاسبوع من الاثنين حتى الجمعه بدون مشاكل جميع الشركات اللي كاينين في المغرب. هادشي في تيليس كونتاكت، ودارت واحد التحديث كذلك في الموقع ديالها. يعني دارت الفيزا سيركيلاسيون ماشي غير السياحه ماشي غير العائله، دارت كذلك حتى في موتيف بروفيسيونيل، وكذلك امبوش اي سالاريي، وكذلك دارتهم في لي شيرشور. يعني كتمهد لهاد الفيزا سيركيلاسيون غادي ديرها كذلك حتى في هاد القطاعات هادو اللي غادي يكون واحد الدافع ضروري اللي غتسبقوه هو الاول. يعني غتسبق صحاب المهن وصحاب فيزا افير وكذلك صحاب السياحه والعائله، ولكن في انتظار صدور ديك الشهاده الصحيه اللي غتكون في 1 يوليوز. وهكذا غادي نوليو نشوفوا السياحه الطبيعيه ولكن بشكل تدريجي مع الناس سيركيلاسيون بحال اللي دارت مع الاخوان في الجزائر وكذلك في تونس. غتبدا تدريجي مع السيركيلاسيون، من بعد غادي تدخل في التاشيرات الاخرى. كما كتشاهدوا في الصوره دارت لي 5 من عام للفوق. كذلك في بعض الفئات اللي كاينين في الموقع ديال تيليس كونتاكت، من الفئات ديال فيزا افير، الفئات ديال التعيين والتدريب، وكذلك الباحثين والعلماء والقطاعات الدافع المهني كذلك دارت لهم من 1 عام. هادشي كتمهد لهم انما غتطلق المواعيد. غيوليو حتى هاد الاخوان انهم تشرط عليهم سيركيلاسيون اللي بغى يسافر تكون عنده ديجا من عام الفوق. هادشي في شركه تيليس كونتاكت اللي دارت هذا الشيء. اما بالنسبه للطوارئ الصحيه اللي دارت المملكه ديالنا ما عنده حتى شي علاقه بفتح الحدود، لان فتح الحدود غادي نسمعوه في هذه الايام القليله القادمه، ربما الاسبوع المقبل، مي غيحطوا القائمه ديال المناطق الخضراء والبرتقاليه والحمراء. حنا ديجا عرفنا الحمراء،
كاين دوله واحده من جنوب افريقيا وكاينه دوله واحده من اوروبا هي تركيا. كاين بعض الدول في اسيا كالنيبال وبنغلاديش والهند، وبعض الدول امريكا الجنوبيه اللي كثيره بزاف، فيها الاوروغواي، الارجنتين، البرازيل وكوستاريكا، هادو كلهم داخلين في مناطق. classés selon 3 types de zones. Les zones vertes, c'est-à-dire des zones dans lesquelles il n'y a pas de circulation active du virus. Je vous présente la carte, ces spectateurs le verront. Ils pourront télécharger le dossier, je le précise, dans la matinée sur gouvernement.fr. Très important parce que c'est un peu le mode d'emploi pour organiser vos déplacements à l'international dans les prochaines semaines. Deux cas de figure. Si je suis vacciné et que je viens d'un de ces pays verts, eh bien, on ne me demandera pas de test. Je viens, je prends mon billet, je viens, j'arrive et bienvenue en France. Si je ne suis pas vacciné, on vous demandera un test PCR ou antigénique de moins de 72 heures. La zone orange, ça concerne des pays où la circulation du virus existe encore mais est maîtrisée et dans lesquels il n'y a pas de variants préoccupants. Ça concerne en fait la majorité des pays dans le monde en réalité. Là aussi, deux cas de figure. Si vous êtes vacciné, on vous demande un test PCR de moins de 72 heures ou un test TAG de moins de 48 heures et à ce moment-là, bienvenue en France, vous arrivez et vous sillonnez nos routes et vous découvrez nos terroirs. Et si pas vacciné, là en revanche, on met des motifs impérieux pour venir en France. C'est-à-dire que ne peuvent accéder au sol français et européen seulement des gens qui ont un motif très important. C'est des motifs familiaux, c'est des motifs professionnels assez restreints. Des pays où le virus circule de façon assez active, où il y a parfois des variants préoccupants. Et donc là, dans ces pays-là, on met une liste de motifs impérieux. C'est un choix assumé, vous savez, on a besoin, encore une fois, de sécurité sanitaire, on a besoin d'éviter l'importation de variants, de formes d'évolution du virus qui pourraient remettre en cause tous les efforts faits depuis des mois par les Français et qui ont permis, encore une fois... كذلك جميع الدول الأوروبية كلهم في مناطق الخضراء اللي غادي يكون فيهم شروط خفيفة للدخول إلى فرنسا، وكذلك باقي الدول اللي غادي يعنوا عليهم اللي غيسمحوا لنا أنهم ندخلوهم. واخا واحد الجرائد نشرات بعض الدول ولكن ماشي خبر موثوق، حتى نسمعوا الدولة ديالنا، الحكومة ديالنا شكون هاد الدول اللي غنمشيو ليهم، وكذلك المفوضية، الدول اللي يمكن نمشيو نسافروا ليها في الأيام القليلة القادمة إن شاء الله، اللي غتصدر في 9 جوان. كاين بالنسبة للإصدار ديال التأشيرات قلت غادي تكون فقط من فرنسا هي اللي عنات على انها غتصدر التاشيرات، من بعد اللي كاينه دابا اسبانيا وفرنسا هما اللي عنوا على اصدار التاشيرات، ولكن باقي الدول مازال ما قالوش شي اعلان في المواقع ديالهم ديال اصدار التاشيرات، لا هولندا لا بلجيكا لا البرتغال لا الدول اللي معنيه انهم، وكذلك بريطانيا حتى هي كنتظروا انهم يفتحوا الحدود معها، وغادي يكون اكيد ان هاد الدول هادو غتكون بيناتهم بريطانيا اللي غادي يكون من والى السفر اليها. وهكذا اخوان اللي عندهم الفيزات ديالهم اللي خداوهم كينتظروا عندهم 6 شهور كيمكن لهم يسافروا، فقط ياخذوا الاذن بالتنقل السفر ويديروا الاجراءات الصحيه ويمكن يسافروا لهاد الدوله هذه ديال بريطانيا، وربما يدخلوا دول اخرى منها امريكا كندا. هادشي اللي غادي نعرفوهم دابا القدام، ولكن ما غاديش يكون دوك الدول كاملين ديال 54، غادي يكون واحد الدول قليله تدريجيه اللي غنتعاملوا معاهم من ناحيه ديال السفر من والى. لكن الخبر اللي ما عجبناش هو الطريقه باش غيجيو ان شاء الله الجاليه ديالنا ويوصلوا بسلام، ماشي بحال اللي غادي تطبق هذه كانت واحد السنتين كنا كنجيو عبر اسبانيا. المشكل اللي وقع بيننا وبين اسبانيا خلى ان الطريقه ديال عمليه مرحبا تغير مره اخرى وتصبح بحال العام اللي فات. ربما غادي يكون عاوتاني الطائرات ويكون كذلك الرحلات من مارسي عبر البحر وكذلك من ايطاليا عبر جنوا. هادشي اللي منتظر يوقع في ظل التوتر وعدم تحسن العلاقات بيننا وبين اسبانيا. كنتمنى ان هادشي يتغلبوا عليه وترجع الحياه كما كانت من جديد. كنتم مع فوز على قناه فيزا انفو تي في، نضرب لكم ميعاد في ساعه الخير والى اللقاء فرصه قادمه بحول الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.